رحم الله أبا الطيب المتنبي. أبدا تسترد ما تهب الدنيا، كأن كل جودها كان بخلا. فعلا تسترد ما تهب، تعطيك اياه هالجسد مو الشكل وتسترده، تاخذه من عندك، تاخذه من عندك تذبه بالتراب، مثل ما اخذت اياه من التراب اعادة للتراب. لاحظ؟ ابدا تسترد ما تهب الدنيا، كأن كل جودها كان بخلا. العنصر اللي طلع من التراب رجع الى التراب. استردت قصتك لذة ايضا، مو الشكل، اللذة مال الاكل اخذت اياها، اخذتها منين منك؟ اخذتها من قصتك من الطعام. قصتك لذة من الحياة، عشت لك دقيقة، لكن اخذتها للدقيقة من عمرك ايضا، لان عمرك دقائق. تسترد ما تهب، ابدا تسترد ما تهب الدنيا، كأن كل جودها كان بخلا.